بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائنا المتابعين، يا رب تكونوا بخير. دي كوباية سكر يا بنات، حاطين عليها كوباية عصير برتقال. البرتقال متوفر الأيام دي وجميل، وبالتين أنا بعمل دلوقتي كريمة البرتقال، وهنضيف عليهم 4 معالق نشا. ادي 1 2 3 4، وهنضيف عليهم نص معلقة بشر برتقال، وهنقلب بالمضرب السلك. ان شاء الله باذن الله الوصفه تعجبكم النهارده. انا شخصيا ما شفتش حد عملها كده يعني. طبعا جينا على البوتاجاز كده وبنقلبها لحد ما القوام يتخن. تمام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. القوام بدأ يتخن يتقل يعني يا بنات. ودلوقتي ان شاء الله باذن الله هنضيف عليها معلقه زبده. انا نزلتها من على البوتاجاز خلاص. هضيف عليها معلقه زبده ونص معلقه فانيليا. بقلب الزبده فيها كويس. هي بنات اتقلبت كويس، وبغطيها كده بستريتش علشان ما تعملش وش يعني. تمام. هنا بقى يا بنات انا جبت نص كيلو كنافة. طبعا هو كان في الفريزر وحطيته في نعمتها في الكبة يعني. ودي كوباية سمنة وعليها نص كوباية سكر اهي. وقلبتها كويس. عايزة اقول لكم بصراحة قلبتها بايديا عشان ادخل فيها السمنة والسكر كويس. هنا الكريمة هنعملها بالمضرب الكهربي عشان اعرف استخدمها يعني. طبعا انا عندي كيس الحلواني. افضي الكريمة فيه. اهو يا بنات، يا ريت لو وصفاتنا بتعجبكم تعملوا لنا اشتراك في القناة ولايك. اهو يا بنات انا فضيت شوية في كيس الحلواني، وهنشوف دلوقتي هنرص الكنافة ازاي. طبعا حطيت جزء تحت، وهنا الكريمة في النص. وجزء كنافة تاني من فوق. طبعا زي ما قلت لكم انا مقلبة فيها السمنة والسكر. وطبعا هخلص كل الكمية ان شاء الله واجيلكم. هي عاملة كمية محترمة ما شاء الله. انتي لو عاملة عزومة او حاجة في رمضان ما شاء الله والله يا بنات حلوة جدا. وبدل ما تقطعي بقى في الصينية وكده، لا كل قبل لوحده كده شكلها شيك قوي. وبطريقة جديدة بصراحة. انا خلصت يا بنات خلصت الكمية كده. وهنا الشربات. طبعا انا فتحت الفرن وحطيت الكنافة. وهنا الشربات 2 سكر وكوبايتين مية. ولما بتغلي كده بحط لها عصرة الليمونة والفانيليا
وبخليها حوالي 10 دقايق بعد ما بيغلي. الفرن يا بنات على اعلى درجة. ما تنسوش ان انا حطاه في صينية ألمونيوم. بتاخد حوالي نص ساعة و5 دقايق من فوق من الشواية يعني، وانا ما حبيتش اغمقها قوي، لونها كده جميل قوي. وطبعا في جزء سقيته بالشربات وهو سخن وهي لسه طالعة، وجزء تاني خليته لما برد عشان تبقى مقرمشة يعني. عملت جزء كده وجزء كده. دي يا بنات الشكل النهائي